الحمد لله الذي قسم بين الناس أخلاقهم وأرزاقهم وجعل بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله ونبيه وخليله، صلوات الله عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. صدق الله العظيم. فأولاً أحييكم بتحية الإسلام الخالدة المباركة الميمونة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وثانياً أشكر الله شكراً جزيلاً بأن أتاح لي فرصة ثمينة لألقي أمام حضراتكم عدة كلمات حول الموضوع حقوق العمال. أيها المستمعون الكرام، إذا نظرتم في حق الإنسان في بلد الإسلام وجدتم الشريعة جعلت للمسلم حقاً على أخيه المسلم، حقاً على إخوانه، وجعلت له حقاً على ولايته ودولته، وجعلت له حقاً في ماله وفي عرضه وفي جيرته، حتى إنه من عجائب الشريعة أنها جعلت للمسلم بعد وفاته حقه، فأنفذت وصيته وأوجبت ذلك، وجعلته مراعاً بعد مماته في أولاده، حيث قال الله تبارك وتعالى: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. حفظ الإسلام للمسلم بعد مماته عرضه، فقال عليه الصلاة والسلام: لا تسبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قد قدموا. فأي مكان للإنسان فوق هذا؟ يحفظ ماله ويحفظ عرضه وتحفظ جوارحه ويحفظ كله حيا وميتا. أيها الضيوف، عند الله في شريعة الإسلام دم المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه حرام، لأن الله هو الذي يملك تلك الأشياء، وهو الذي يصرفها كيف يشاء، فحرم دم المسلم على المسلم، وحرم أن يتولي في ماله وفي عرضه إلا بما هو أصلح له ذلك، إذا لم يكن عاقلاً محسناً للتصرف في ماله. أيها المستمعون الكرام، إن الله جعل الشريعة في علاقات المسلم بغيره، مسلماً كان أو غير مسلم، منوطة بالعدل والإحسان، حيث قال الله: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. النبي صلى الله عليه وسلم كان ربما زار جارا له يهوديا، وكان إذا طبخ في بيته طبيخا أهدى لجيرانه ولو كانوا من غير المسلمين، تأليفاً لهم وترغيباً لهم. أيها الضيوف، إن من يأتون إلى هذه البلاد لكي يطلبوا لقمة العيش، وأخص بالذكر منهم المسلمين، إنهم مسلمون لهم ما لنا وعليهم ما علينا، أتوا ليطلبوا الرزق الذي تفضل الله به على أهل هذه البلاد، ليأخذوا الرزق بما تعمل به أيديهم وبما اكتسبوه من عرق جميلهم، وذلك عمل محمود ومشروع منهم، والحمد لله على خيراته. والذي نراه في هذه البلاد في أنحاء شتى، وبخاصة في المؤسسات والشركات وفي بعض البيوت، أن هؤلاء ينظر إليهم نظراً غير شرعي، بل ينظر إليهم نظراً منكرا والعياذ بالله، فيستخدمهم كما هو في ذهنه استخدام العبيد، ويحملهم من الأعمال ما لا يطيقون، ويهينهم ويؤذيهم، ولا يعطيهم في كثير من الأحيان حقوقهم. فكم سمعنا عن أناس مضت عليهم الأشهر الطويلة 3 و4 وربما أكثر من ذلك ولم يعطهم صاحب العمل أجر عملهم. وقد ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. وهؤلاء أتوا بعهود وعقود يجب وفاؤها رعاية لحق الله الذي قال: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، والذي قال: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، والذي قال: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. أيها الضيوف، لا شك أن لهم حقا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم جاءه رجل فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما عفوان الخادم؟ فقال عليه الصلاة والسلام: كل يوم 70 مرة، وهذا لأجل أن له حقا، فهو بشر وهو مسلم وهو ذمي، فله حقوق، فلا يجوز أن يحان عليه ولا يجوز أن يحمل عليه ما لا يطيق من العمل. وفي هذا بيان لحكم الشرع، فعسى أصحاب العمل أن يلتزموه، وعسى أولئك العمال والمتعاقدون أن يلتزموه. فلو التزمنا الشرع لكان في ذلك خير كثير لنا على اختلاف أصنافنا. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه إنه هو الغفور.